مستوى جد ضعيف، اللعابه ما كانوش كيلعبوا في المستوى، وركراكي كيلعب بدون خطه، ونتمناو القادم احسن. شنو اللي بان لك ضعيف في المنتخب الوطني المغربي؟ شنو اللي كنتي كتنتظري من هذه المباراة؟ ما كاينش التفاهم بيناتهم، كل كيدير داكشي اللي في راسو. Je suis de France, je suis marocaine résidant à l'étranger, mais j'ai une nationalité marocaine aussi et je suis très fière de voir l'évolution de mon pays. Le stade est magnifique et j'invite tous les touristes à venir regarder la CAN parce que c'est vraiment magnifique. En tout cas, bravo à notre ملك, الله الوطن الملك. Merci. La petite commune de Ronchamp. Commune de Ronchamp. Pareil, je suis quand même je suis fier d'un beau stade et que le Maroc va en avant. Le joueur marocain préféré? Le joueur, ah, c'est Hakimi. Hakimi. Hakimi, c'est Hakimi, Hakimi. Et voilà. Merci. Merci. الصراحة هذه المنتخب الجزائري الزواونه هي هذيك، الامور مزيانه منضبطه، كلشي بخير، هم مسؤولين الناس الضباط كلشي هو هذاك، العمل داز بخير، المنتخب هو هذاك، كلشي خدم، العائلة بخير، كلشي هو هذاك، الناس دخلات خرجات، ما كاين لا صداع لا مشاكل لا حتى شي حاجة، ما كاين لا هرس لا دقدق حتى شي حاجة، الدراري خدامين في بلايصهم، ال sécurité كاينين، كلشي كاين، احتياجات كاينين، الصوار كاين، الاوراق كاينين، كلشي بانضباط، ما كاين حتى شي حاجة من غير انضباط. عجبك المستوى اللي ظهر به المنتخب المغربي؟ عجبنا المستوى المنتخب المغربي، كلشي بخير، كلشي داز مزيان، كلشي جلس مسالو في la match، مسال حتى شي حاجة، ما تلقى حتى شي حاجة، كلشي زوين، كلشي داز زوين. ومرحبا من هذا المنظر هذا كامل، تحية الناس ديال الشمال وتحية الناس ديال بلاكار. جد ممتعة، المنتخب تبارك الله كان في المستوى. جينا من قنيطره شدينا الطريق شي شوية، ولكن صراحة ما ندمناش، surtout في الدقائق الاخيرة المقابلة كانت رائعة جدا. يعني كي شفنا المنتخب الوطني المغربي دار مقابله مع منتخب اللي الجماهير كلها كتقول لك كان منتخب اللي هو ضعيف وانهزم في المباريات الاخيرة، اشنو ممكن لك تقول؟ ماشي زعما المنتخب البحريني حتى هو قدم مقابله في المستوى حتى هو، ولكن تبارك الله المنتخب ديالنا كان. واش كتظن بهذا المستوى المنتخب المغربي قادر باش يفوز بكاس افريقيا اللي غتنظم في بلادنا؟ كنظن ماشي هذا هو المستوى كامل ديال المنتخب، مازال غيبين، هذه غير مقابله حبيه ماشي ديال اللي غيعطي فيها المنتخب الجهد ديالو كامل ان شاء الله. كان مزيان ديال المقابلة بصفة عامة. الخصم المنتخب البحريني كان خصم صعيب شوية، لان ما تمكنا نفكوا اللغز ديالو حتى الدقائق الاخيرة بدل الوقت بدل الضائع. وعلى العموم كنظن المستوى كان مزيان، وتنتمنى حظ موفق للمنتخب الوطني.